بالعوز لقمة زمانك على القلب مرعدت. مرعدت. بالعوز لقمة زمانك على القلب مرعدت، ولحظة السعادة قبلت مثل البرق مرعدت. ناداني حس الشقة يا صاحب مر. ايه عدت معاديني طبع صلف ما يوم لي يبتسم. الله، ما لاك غير الحزن واسم النوايا يبتسم. خلخل دليل ومرد. ايه سهم الغدر لبتسيم، وسكين ربع معاه وبتشبد مرعد. الله الله، وسكين ربع معاه وبتشبد مرعد. هذا من تجي الحمى من الرجلين، من القرابة. والله. الله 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 الله. الاخر يقول تجربي ذاك اليوم شفتك قلت ايه لا تجيب لا تربط الجرباء قرب السليمة خوفا على تلك السليمة تجرب. فقلت لو ردت طبعك مع طباع الخلق تجربي. تجربي. لو ردت طبعك مع طباع الخلق تجربي، تكشف نوايا وبغي وشرورهم تجربي. الله أكبر. الكثرة تغلب وإن شفنا الغدر. إيه تجربي لابد لها بيوم يخدعها الضباب انطحت. انطحت. ويشيلهم رجعات من الزمان انطحت. قالوها قبل وعن نوق الهديب انطحت. إيه؟ اخلوا سبلها ترى مشينا الطبع تجربه. الله الله، اخلوا سبلها ترى مشينا الطبع تجربه. هدوها. حلو.